ديفولت خلو دزارون زيهم كل تزيهم نحبره تسوي هالسيب البوليتيكا هون أبزغنا يكون معاتي حجي كل جزء قدام نتكن ورا لنا نتو مهارات ممتع كل سب بايتا ناي ميديا سلزركبه حالف خخون يكلني وي هاجر كمر راح يكلني ميديا خالي اتي ابايتا دلو بوليتيكس كا خالي خمت معاتي حجي تنق انتي كويننا لوا كل جزء اتوم مهارات دبالو اتوم لو تخم تزخلو بستفعل منقد نقدمي تاي مصنيم مخنياتو ميديا ناي حبرتسبنا بخال بزي طقم ነገራት ተሸፊኑ ስለዘሎ ማለት እንታይ ገደሽና ብሉ ተጻረፍት እንድሕር መሪኦም ሚዲያ ሬስፔክት ዘይብሎም ካብ በሐሳብ ብጸርፍን ብስምዒት እንድዛረቡ እንድሕር ኮይኖም ቶም ምሁራት አካላት ኣብዚ ደረጃ አይበጽሕን እዮም ሰቂሎም እዮም ድሪ ሰቂሎም ከታተሉ ማለት ሶ ለውጥ ክመጽ አይክል ማለት እጂ ፖለቲክስ ኩሉ ግዜ ካብ መጀመርያ ተዘይስቲቪ ካሉ ተገልቢጥና አኻ ይዝወድአካ ማለት ሕጅና እምነት እቶም ተደምረናል ዝብሉ ነበሩ ኣብዚ ጉዳይ እንታይ ክብሉ ይኽእሉ ክዛረቡ ይክእሉ ተሓቢኦም ወይ ሰቂሎም ክሰምዑ ጥራዮም ድኽእሉ ወይ ከዓ ጸሎት ይግበሩ ጸሎት ጥራዮም ገብሩ ድኽእሉ ሕጂ ምክንያቱ ክድመር ከለኻሲ ኣብ ምድማር እንድሕር ሓደ ተሊ ንሕና ሓደ ኢና ተኢሎምኻስ ወዲኻ ማለት እዩ ሕጂ እዚኣና ህና መሬት እያ ትበሃል የላን ማለት እዩ እንድሕር ተደሚርካ ማለት እዩ ሓደ ኾንካ ማለት እዩ ሕጂ እዚ ነይሩ እቲ ፀገም ማለት እዩ ሕጂ ኣብቲ ብመሰረቱ እዚ ዝኸይድ ዘሎ ሕጂ ቀሊል ነገር ኣይኮነን ማለት እዩ ቀሊል ኣይኮነን ከምዚ ንሕና በቃልና ንዛረቡ ዘለና ኣይኮነን ብቐዳማይ ደሓን ብዝኾነ ጎድፎ ብዙሕ ነገራት ናይ ደገ ምትእትታው ስለ ዘለዎ እንታይ ኣሚኑ ከም ዝብል ዘሎ ከቢድ ነገር ቀሊል ነገር ኣይኮነን ምክንያቱ ከም ናይ ቀደም ኣይኮነን ሕጂ ክኸውን ከምዚ ናይ ቀደም ኩናት ኣይኮነን ካብኡ ምዕብል ዝበለ እዩ ብድሮናት ዝተሰነየ ብዙሕ ሰብ ክሃልቕ እዩ እንደحنا بزباس أنفتو خير حجي بزح سبي كهلا مالتي مخنياتو أب أفريقيا ترى يكونس بخال متتوالو مات نايب على أمريكا متتوالو نايب على إسرائيل مخنياتو أبتناي جيوبوليتيكاوي كرتي مريت ندحري خايو كيح بحري أبد جزيزي نسرائيلن نيرتران أزيو سوري نسرائيلن أمريكان أزيو أجداسي بوتا يكون دولو مالتي ذات واحد جي نسون دقورة دلو نمنا أمين يزبل حساب خلال له معته جي نوعل أبي من جمرة ناب إسياس كيدو سلام كله هلو إيدو شعو فيسبوك صحيفان يرانا معته كل سب أو سلمات ناي سلام شلمات تواهبو قلن دابلو بزح سب يسعبون يرو ولا إرتراوان معته تعامي يمدن نقوان يرو معته من جمرة أو صحيفان يرا معته ብዙሕ ሰብ ይቃወም ነይሩ ስቲል ግን ክሳብ ሕጂ ሰላም ኣየምፀን ማለት እዩ ሕጂ እቲ መሰረቱ ናይ በዓል ዶክተር ኣብይ ዕላማ ጴንጠ ኣይኮነን ዶክተር ኣብይ ጴንጠ ኣይኮነን ግን ንጴንጠ መሳርሒ ፖለቲካ ተጠቂሙሉ እዩ ሕጂ ሓደ ሰብ ካብ ኣስላማ እዩ ዶክተር ኣብይ ሓደ ሰብ ከዓ ናብ ክርስቲያን ተዳ መፅዩ ባህሩ ጥራይ ኣይኮነን ድቕየር ስሙን ይቕየር እዩ በቲ ናይ ክርስትና ስሙ ይድፅዋዕ ተረዲኻኒ ስቲል ክሳብ ሕጂ ኣብይ ኣሕመድ ይድበሃል ሶ እቲ ፖለቲክሲ እንድሕር ኮፍ ኢልካ ርኢኻዮ እንድሕር ተዓዚብካዮ ቀሊል እዩ ኩሉ ሰብ ክርድኦ ዝኽእል ማለት እዩ ስለዚ ንሱ ነቲ ናቱ ዕላማ ወይ ከዓ ነቲ ናቱ መሪሕነት ንክቕፅል استفلا من قد تاتي خد كم زلوا ماتي دليتني أبي كل جزء لا صرف يا بين عركي أوكي دليتني أبي انتهي مسيلك دليتني أبي سي ني إثيوبيا من كنت تارينيو مجمر تازنبر إعلامو ني إثيوبيا قطع تنترا خوينو نتوم نحو كوف كبلو زي كلو نحو واحد كتفو ميكبوني يا ماتي نزي أن مقباركا لك مسقور بيت هاجر زمجنات تفتيرو سريح وانيرو مالتي أو أجن كأسرع مالتي تشاء تحوابير كان حوحات متفاء زنبرت ألامة أو أجن حدا نجر فتيرة حجة سجن فتيرة مالتي تاد فترة سجن كأنت يا مسيلك الحزب زي كنا حزبي فلتني بعد إيسياس فترات سجن أفكيري بحرك كفلو تسمامعهم مخنيات انتايم تسمامعهم نحوحات بحنساب كينهم تدا عليمو بحرك مالتي أبكر مية خاطر زاريبو مالتي حجي إتزاي مسمى معجن
حزب بولا يكلني حج بزعبة بحر مالتي مخنيات بحرنا إرتراي حنتي كل زفلت طيب عالم ملؤ زمسكر حكي مالتي قل نزاوع الزي أصل زي تتكبرت نسخة كيدو رئيوس لازمت أو أبتشي سلازنا برا أبي إرترا نزي حج بحيل خطك أمل لا دلي أبي مالتي بقعت مزميزو متي خون خيري بأكاري وي أب كله بتحيي أبي حج مستزلو بقعت مستعاتي أودلو نجرن ويكا مستي بدحري خوينا ندفع أودلو هاجرات كونفيدنس جيري حجي تلاعيل دولو مالتي سلازي كبير يخون مالتي ندحر كتسيلو مالتي سلازي قال لي نجر سلازي كونه أملاك سلامي ودنا ترينا هن بالخير مالتي مخنيات نحنا نتنتلو ترينا نبر تما ود تصاوتو ودلو أو دعتو وجب بزح سب كتفي بزح هو سب كلكم زخ النجاري سو بحباركم كلنا نوي قبانا سلام كن بلي قبانا يماتي يا حزبنا سلامي ودلو يبل مالتي يا ثانك يو بيني نسيو تعمو داتا تقليلو نسيو قال زبها يلن قال دبرت يوم سلام دبرت يوم نشتي دو عبدي أخ قبر الله نشتي حراي قوير كتلو أوه بيني حويتاي مسيلكا تزول كايو لك عندي أنا سحطو تاتك أبتحتير نيري لك إذا حجي نسخات ولا زلها تنكي سياس تنكس لزغونها أبزغل الدرجة زي بس إحنا لنا من الوقت أبتدى حروايكات صبقنا تسامينا سياس تنك مخانو فليتنا نك على السالنا ندهر نك على سالينا تنك على سلوي تفتحين عند اللين ولا زلنا تفتحين تاي زبل لي حد حجة أنا قاطع مجنك قرمكا نتي حطو زحتت زنبرونا أطو أماني الحطو حتى تلي زبله عملت 10 شعتن ورح شو حتى غلطش عن 10 شعتن كم زي قبل صحيفه لهم نيرني إسياسنا أبي أحمد مخنياتو إسياس تدمرنا ويكا وياني جيم أوفر ريل خمس خلو أمونغو يرترانا أمونغو إثيوبيانسي دوب يلن حد خلت هزبي زبل نتحق زي فلت إلى خمس خلو ناي متلالن ناشحتن زربان مخانو رقصنيا خوينه مالتي رقصنيا خوينه انتايله كنانان منانان الى صحيفلو حجي تا زصحف كوا صحفتي علت 19 ورا 7 خلتشعن 10 يا كنانان منانان كاتب اتا ززبنا مره تغاديلو نناصنت هاجر مسواعت خفيلو تسكيمم صيو مندعات نخلو زتولد قلعان خي حلفلو از كله قال سلعلن تحتنيلو اب زبانه مصيم برحسم تصعينو كنانان منانان يبهالو نيرم ناي قدم صوصواي حجن رينا يوم عيننا مرأي كنانان منانان كفأت ناي أدباباي حنت قرلاتهم كلتي نمنباي حدي توموتو يلن مفللاي نداولكو نوح صحفية صحيفة مسلم انتاي ناي أبيين ناي سياسن تقبارات اتوي نروحو ننخفأ قورم نزهز المعخل دي أخوم نخطفو يوم توقسهم كاب دايوان إسياس كاب جمرات حزناقن أنا توقلي بصحفاتي ندا تخاطعه بزح عقمتات نصحف كولن سلمنتاي إسياس تنك مخانو سلز فلتنا إسياس تنك مخانو فليتنا كنك على فتح خندليلنا وصينا تقلبيتنا حجي مستي غصنا تكوم يزبل زلو خوينا ندحر كنسرح خويناس تنك مخانو إسياس منعنا انتاي ماليشنا خنت إسياس قور خنقبر تدمرنا للي سياسمو نحنا أبي أحمد زحتو زلو حتوس قبوي وخنبل ديو تدلي ولا خمي زي حنتي قال أي هذا هاجر كوين انت دا قيم نعناكو بعداوي كون لهم زدفعنا زل ود هاجر بعداوي ينزخفو بعلم زي ترأي حقن سرعاتن كالكيلو ود هاجر أب هاجرو خبنا بكين كساقس كالكيلو سبس أجهبتي آتيوم كي يسرحو هبتام بقول واتو دخابن قوتو كين كساقسو كالكيلو حمد زقبرنا زلو إسياس كوينون داتا قالس ناس توساخ مليسنا حجي بجاخن كونو نخيدنا أبي حمركة انتايو حطناتي مخنياتو حتى تليز بالحطوين رئي ابتحتي سلازي اندحرتا على ساي كوينكا فتوتن داب زحقا زرحقن دا قربكا نسألاي خانا فتاون دا غيركا هزبخان دا أمنكا هزبخان مأكل غيركا نهزبخا لوطي مخنياتو حيال لوطي خدكونو كومنيتا هانيسكا ودبخا يحيلكا مريحنتكا أداليخا حقن سرعاتن غيركا انت تبقيسكا خطعوات تخيلها
تزي كوني جبر قرقنا لك حد خمد الله خيدمه نتخمد الله استزاربو زربا شفانك جبر انت دا اموسيو دلاي فتحي كونك مالت مسلينا خاتخو مسلينا خنتاي مالتيو زموصو تلكا اندابلعخا تلايخكا دك هاجر تطف دحرنا تستزارب كا زربا شتت مسلكها تقلبيت كخلابات سديدكا وحوحيلكا خنزي الري يسرح سلازي حجي اتمدلاي فتح مالت ترجم خفليتنا يدي بزعبا قالسي سياست انك مخان فليتنا نقالسالن كابزي زغدلنا يا ነገር ተዳል ሀገረይ መባልዲ ትጎደሎ ከሕተና ዝኽልስ ወይ ከዓ ስለምንታይ ኢኹም ነቶም ዝጋገይ ዘለው ተጋጊኹም ትብሉ እዩ ትሕቱ ኣብዚ እኮ እዩ አንክሊል ዝኣዘሎ ብዛዕባ ስድሮኦም ኣቦታቶም ተሰዊኦም ይሕዋቶም ተሰዊኦም ስዋኣትና ሉል ክብርና እዮም ንዖም ዘዋረድዎም ግን ሰምዮም ሰኺሮም ካይዶም ተሰዊኦም ዝበልዎም نقال سيلا ما يكون بسغران يوم زوال وم بعلم سلامتاي حجة تدحروا تتقلبيتو تاريخنا نعقبه بعلنا تقلبيتو معنا خواردنا زفتنو كن بعلم دلله يمسس اي قومس اخالب سديدهم كا كم يبلو نوبهم راح يحيدهم من ديم بعلم صغيري خيد تسوي لهم من دي سلازي حجي تنبلون نجبوطن نفلت نبلون نجبوطن تدافليتنا حزب زي ما اكلو قال السخا كعوت مالت زبتي بعدن ببرخا زلو كوميونيتي دلديلو حايلي غنزب غيرو اجوخم يلو خمص بوشط خايز مص اورا لوط بوشط عدي نزي ما اكل كاي غبر كان زغبر قالس كن ناي كونت خونتي بعاليت بندا بزمد بود حوب تفلالي خبتن كتبلنبا كتوم صوت لوطي ولا حنت يله سلازي كحتت زدل سبكا ببا من سرعتن يحتت ملسخا يوهبو جيغا انت دا غير انا حجي زاربالو زنزن تغاغي خاخان زولكا كقبولو طري ازخل تزي كوين جن بمن ونچف كاب نبر وصا اندا تزارب كان زخيد قالسي تقالستي كنا حسوتي زي اخر لي دليت انكو بن سوري نو تقدم من حرا يغنينا اتو امانين بزحات سبات ن محاري اتو ويدكم مليون غزي تصحفكم لي محار كو يلنا ابز جايس نمحار مو خمي يخغبرو كاب غزاري خصوعو محار اللود يلن اكو مسلنا يسدد لي ينزل ابيلو محار ديله تزهلم مصنن يو محار يلن جايس ويس خاب غزا خاك يا خمصو سحيبه يا خمصو محار خاب غزا ها ابز زي يلس مولو بشات بلكاس زهز بتصلوا لي انت ارمي محار قبل نمسي ويا محار يلن ابزي هو ب ابو غير بتنساتهم زدلي وعينت زربا كاوك سمع سلا زدلي هو انا كوم بالهم كو يكون انصقم ግን የለና ኣብዚ هو የለ ዳራይ ወሰዱ اندحر زخونه سب دليهم نابت سبتي نزا لايف زيا تسدلو شعنسو تدغاغام اندحر مصياتو انت ያለው ይሉ ይመጽ انا خم يزغبر زخونه ነገር اندحر سديدوم ላይ بزخونه انت يزبل هو نقتل يرمي ጌታቸው ረዳ نذكر وين حكي 3 عامات غيرو مس ابي كاب سرح كند فر ادري من ابي كطقمو يكانن لزاي ابي نغو كصري زوعل تمالي جونوسايد كوميتد تغيرو له اب تግራይ ኢሉ ابناي الجزيره ጋዜጠኛ ኸይዱ ተዛረቦ ዘረባይ ካብኡን ምንታይ ከም ኢልካይሎ ምስቆም ጠዎ ይመስለኒ ድሕር ሕጂ ኣነ ምስ ፌደራል እንዳሰራሕኩ ናይ ትግራይ ጆኖሳይድ ኣይብልኔ ኢሉ ሕጂ ትማሊ ኢሳያስ ከምዚ ኢሉ ነይሩ እትብሉ ሰባት ትማሊ ልዕሊ ጌታቸው ረዳ ንኣብይ አሕመድ ዝጸልእን ዝጸርፍን ዘናእስን ኣይነበረን تمال كم زيبل نبر لمنتاي لوم كم زخوين يلكم جن نجيتها شورد داجن عيتنقفونيهم تزجر مني أنا حتى أنا نايزوم ناتنا جنبار ودي فيه باللوم بوليتيكا ودا بترنا فيه باللوم فا بعد دي بعوراجة دي بمنتاي مزكالوس من ما يفلت السوم سلز خدوس كم ز حدا بيج ديل بقى حدا تأمر استفترة غيركم سي كتحاسبوا خلهم نزع اب ارترازل اذا ارتران اب ارترازل له حيلنسي بملحاس يوتيوبرات كودق لكم سلت حاسبوا كودق سي ابي يعملكم مفتنه صاركان نغو خوفيلو ززارب زلو انتاي ديو
እንታይ ኢሉ ክዛረብ ውዕል ኣሎ ጻርቃንሲ ምስ ፌደራል ኮይና ንመቀለኽን አቱይና እናበለ ብዛዕባ ኤርትራን ባህራን ብዙሕ ግዜ ይዛረባሉ ጻርቃን እንታይ ምጽኡ ጻርቃን TDF እናመርሕ እንኮሎ ጻርቃን ምስ ህዝብ ትግራይ ኮይኑ እናተንቃለሰ እንኮሎ እንታይ ዓይነት ርዝነትን ክብርን ነይርዎ ትፈልጥዎ ኢኹም አንጻር ህዝቡ ኣብ ዝኾነሉ ግዜ ግን ሕጂ ነለካ